كيما زرطة معنا ما. ايوا كنت انت دير سبيل. شوف النحل في المشتى اليوم شحال في la date؟ ها؟ شوف pourtant ما شاف وين درته. 29 29 شتا. او تحت باطل. 29 شتا. 29 ديسمبر. 29 ديسمبر 2021. 2000 لا 2021. شوف النحل هاك، شوف في المشتى ويشرب الماء مليح. ماشي. غادي نشوفو نعاودو نورو. شوف غادي دوكا دير طريق. ماشي. ايوا بلا ما نتميت صاير 16 تاع كمل 16. ماشي. دوك راه داير طريق. هاي. ماشي. الدويره راه شق هاد العرعار باش تعرف بلي نحل في المشتى ويشرب الماء مليح. كاين بزاف الناس اللي يقول لك لا في المشتى ما يشربش النحال ولا، يا ودي يعطش كيما الانسان يعطش هو يعطش. ماشي. داير طريق ماشي جاي، ها هو ماشي جاي. تزيد تلاحظ مليح تشوف النحل ماشي جاي. ماشي. هل la source تاع الماء اللي دايرينها له، وها الطريق اللي راه قاضبها. ما تستهزوش، بلاصي الماء تاعك وتوكل على ربي وان شاء الله عام خير ان شاء الله. كاين بزاف اللي راهي مستهزي ما يدي يحطش الماء، كي ما تحطش الماء كنت رحنا رانا في السواحل، اي يمشي نحل المبيدات هذوك البط هذوك تاع المبيدات براميل اللي يحطوا فيهم البراميل، من بعد تشوف النحل عند الباب بكثرة ميت، يقول لك هذا ماش. يا دوك حنا دوك ما تحطلوش la source تاع الماء وتتلاقى هو يمشي يشرب الماء من جهة اخرى اللي فيها produit chimique ولا فيها المبيدات، يا باينة بلي يموت. ما تستهزوش، حطوا الماء وخلاص. ايوا السلام عليكم ورحمة الله.